صباح الخير عليكم، ديما عند اخوكم عماد. جديد تاع اليوم claquettes بنات وولاد. عندنا الموديل الاول هذا في التيك توك، فيها quatre couleurs، couleur الثانية ال rose، ال noir. هذه des pointures فيها من 25 حتى 30، الصغيرة تاعها دير 35,000 والكبيرة تاعها من 31 ل36 ب40,000. هام des couleurs، quatre couleurs، ال rose وال noir. الصغيرة من 25 30 دير 35,000 والكبيرة من 31 ل36 معناها ب40,000. عندنا سبايدر مان هذا فيها trois couleurs، راهي طرية. هذه تاع ولاد فيها من 25 حتى 30 35,000 والكبيرة تاعها من 31 ل36 ب40,000، فيها trois couleurs. هذه ال gris، هذه ال noir، هذه ال bleu nuit. مرحبا بكم عند خوكم عماد في المونوبري البيضاء.